وبركاته. اليوم بإذن الله راح اشرح لكم مادات في السيري. ندخل للسورس، edit، add، نضيف سورس I love words، راح انزلها لكم في تويتر بإذن الله. طبعا انا مضيفه. ندخل على السورس. هذا البرنامج او هذه الأداة لتغيير صوت سيري. طبعا بعد التحميل راح يسوي ريستارت للجهاز. نروح للإعدادات. هذا هو البرنامج. طبعا كل هذه أصوات، اختار لك الصوت اللي أنت تبغاه. شكرا لمتابعتكم. كان معكم CDSA.